الكرام بررا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اللهم اجعل معاوية هاديا ومهديا واهد به. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم علمه المعاوية الكتاب والحساب ووقيه العذاب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يبعث الله معاوية يوم القيامة وعليه رداء من نور الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام.